وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد رسولنا النبي الأمي المبعوث رحمة للعالمين. مرمى فريق الرجاء أنس الزنيتي. أنس أهلا بك معنا وهارد لك. شكرا. أول شيء كل شيء شاف المباراة كيفاش كانت. احنا كنا قاب قوسين أننا نسجلوا احنا الأولين في المباراة، لكن ما كتبش الشيء كيفاش سجلوا علينا جوج الأهداف. كرة يعني شرط تلعب بسرعة، من بعد خطأ رجعت الكرة تسجل الهدف. يعني الأهداف اللي استقبلناهم أننا كنا كيف كيقولوا بالفرنسي ديزيكيليبري، ما كناش منظمين. صراحة 2-0 نتيجة شوية ماشي مستحيلة، ولكن ما نحطوش يدينا. اسمح لي المقاطعة، يعني ظهرتم بشكل قوي في الشوط الأول، تغير الأمر في الشوط الثاني. هل الهدف الذي جاء في اللحظات الأخيرة من الشوط الأول أحدث حالة من الارتباك لدى اللاعبين معنويا نفسيا؟ بطبيعة الحال، يعني مثل هذه المباريات وهذا المستوى هذا ديال كتلعب مع فريق كبير، فريق الأهلي. يعني السنة اللي فاتت هو كان في النهائي، يعني متعود على مثل هذه المباريات. كيف شفتي الهدف اللي تسجل علينا في الشوط الاول، سيرتو في اخر دقائق؟ كيف قلت لك ما كناش منظمين في اخر الاوقات، كان علينا شويه التركيز، حيت من بعد العياء كيولي شويه اللاعب كيهبط التركيز ديالو. كان علينا نركزوا ونكونوا حماس اكثر باش نحاولوا ندخلوا يعني المستودع الملابس اننا 0-0، ومن بعد ذلك الفريق الاهلي يدخلوا شويه الشك. يعني احنا كيفاش ظهرنا في الشوط الاول، فبطبيعه الحال النتيجه ما كتنعكسش على المستوى ديالنا اللي قدمناه. كيف قلت لك نتيجه محبطه بين قوسين. يعني كيفاش حنا نكونوا في الميدان ديالنا، حنا كنا ما نكونوش نبقاو ديما كنفكروا في هذه النتيجه ديال 2-0. بطبيعه الحال نكون نتيجه قاسيه، ولكن الى اننا نقولوا باننا حنا نرجعوا في المباراه وغادي ندخلوا ونضغطوا ونسجلوا الهدف الاول ونقدروا نرجعوا في النتيجه، ويكون عندنا واحد الرغبه ومع الجماهير ديالنا بطبيعه الحال وفي ملعبنا، ما نعاودوش نفس السيناريو ديال المباراه اللي لعبنا معاهم في ربع النهايه، اننا سجلنا وشويه ارتكبنا. لا، ان شاء الله نسجلوا في كازا وغادي نزيدوا ان شاء الله نضغطوا. لما لا، النتيجه ديما هذه هي كره القدم، النتيجه ديما ملعوبه. ان شاء الله نقدروا نحطوا اللي في يدينا، لحقاش احنا عوالين على كاس عصبات الابطال هذه السنه هذه. شكرا جزيلا انس. الله يبارك فيك. شكرا.